السلام عليكم الاخوان. اليوم جينا نهضروا لكم على l'arrivage جديد اللي وصلنا ديال شركة بروميس. جوج انواع ديال الكاميرا، كاينه موكا وعندنا garde corps. في هذا الفيديو ان شاء الله غنهضروا لكم على موكا وعلى الامتيازات ديالها. كما كتعرفوا كاملين الاخوان، فكاميرا موكا كتجينا بجوج عدسات، اللي الفوق ثابتة كتحركها من هنايا وكتقدر تدور l'angle قبل ما تفيكسي الكاميرا فين بغيتيها تبقى تشوف، والعدسه الثانية فراه كدور 360 درجه. وعبد الرحيم، هاد العدسة الثانية هذه وتقدر تخليها حتى هي fixe، مثلا تدورها هنا وتخليها تشوف في واحد الجهة fixe بلا ما تبقى تدور. ممكن تخليها fixe الا ما خدمتيش نظام تتبع الحركة اللي ذكي هادشي باش تبقى تدور معاه، كتخليها fixe وتبقى مراقبة لك بلاصة وحده. وكاميرا موكا الاخوان راه فيها فصالحه المساحات الصغار، حيت ما فيهاش ال zoom، فيها zoom digital فقط، zoom رقمي. وشحال تقريبا من متر المساحة ديالها كتشد؟ كاميرا موكا راه فيها كتشد 100 متر قدامها. ودوي السي علي على الامتيازات الاخرى اللي في الكاميرا من غير جوج عدسات وال détecteur ديال الحركة. بالنسبة لهاد الكاميرا هذه راه كتجينا متتبع الحركة اللي كنهضر لكم عليه السي عبد الرحيم قبل، فبالفضل ديال هذا المتتبع هذا راه الكاميرا كتبقى تابعاك الا دزتي من حداها، والا داز من حداها شي واحد بالليل كيشعلوا لنا 12 projecteurs LED اللي مجهدين باش كيعطيوك صوره اوضح وملونه. وهاد السيد هذا الشفار الا داز من حدا رزق السيد، شنو الكاميرا شنو خاصها دير؟ فيها جهاز ديال الانذار اللي مجهد، فالكاميرا كتشعل بالضوء وكتغوت عليه بالجهد، الشفار ما كيجي فين كيسمع داك الشيء راه كتلقاه هرب. أنت تحت المراقبة. تحذير، أنت تحت المراقبة. وباش نعرفوا انا راه داز من حداه، كتصيفط لك انذار في التليفون ديالك، message هكا كتصيفط لك بانه راه شي واحد داز من حدا في الكاميرا. البلاصة كيوصل. في البلاصة معاك كتحرك معاك كتبعو، كتصيفط لك ال message نيشان في التليفون ديالك. والكاميرا ما كتخدم لا بضو لا والو. لا. الطاقة والو. الشمسية. الطاقة الشمسيه، كيجيونا معاها جوج كيف ما كتشوف، هما جوج ديال الالواح ديال الطاقة الشمسية باش كيشارجيوها لينا بالنهار وكتخدم لك الليل كامل بلا ما توقف. وعطينا نوريو الناس اللي باقي ما عرفوش كيفاش غيلصقوها. نمشيو نوريوهم الديكور كيفاش كتجي فاش كتلصق باش يعرفوا الكاميرا ديالهم كيفاش تجي في اللصقه. قبل ما نوريوهم كيفاش كتركب الكاميرا، فيها حتى ميكروفون وفيها مكبر الصوت، يعني الكاميرا تقدر تهضر منها وتسمع منها اي واحد قريب ليها وغير في التليفون ديالك. وانا نقد نهضر معاك واخا نكون في مدينة اخرى ومركبه في العروبية عندي. كاميرا في العروبية وانت في المدينه، تهضر معاه من التليفون، شي واحد قريب ليها تقول ليه حيد اهلا هاني كلشي مزيان. السلام عليكم سي عادل، واش انت بغيتي الكاميرا ديالك؟ ما عليك الا تواصل معنا في الرقم الظاهر على الشاشة ولا تجي عندنا المحل، راه كاين في عين السبع شارع تيزي. ونوريهم دابا، ندوزو نوريهم التركاب ديالها تقريبا كيفاش كتكون. فراه هي هذه الكاميرا كتجينا على هذا الشكل هذا، كتركب بهذه الطريقة هذه كما كتشوف السي عبد الرحيم. هذه هي الكاميرا اللي كدور 360 درجه، وهنا كيجيو les panneaux تقدر تركبهم سوا الفوق سوا يشوفوا لتحت، ما كيهمش. دور واحد الشرق وواحد الغرب، واكلين في الشما في الصباح وفي العشيه. في الصباح وفي العشية يكون غير شي شوية ديال الضو داخل كيتشارجاو 100%. وبان لي مدلي الكابلات كيفاش نلصق فيهم انا جوج كابلات وهي فيها port واحد؟ ها الحل. ها انت دابا دويتي. هذا اللي كيجيو معاه ثلاثة جوج ديال الكابلات باش كيربطوا لك الكابلات ديال ال panneau solaire. نشوف كيتنصلش معلم هذا الشيء. صحيح، لا ولا دايرينو على قبل هذا الشيء هذا، راه الكاميرا كتصبر الغبرة تصبر للشتا. الا كان الريح مجهد ما يتنصلش. وتقول والكاميرا مدوب لك لا بالشمس لا بحتى شي حاجه، راه ال matériel باش مخدومة صحيح وديال الدوام. وهذا كيتخشى هنا. اييه، والكاميرا راه مخدومة بجوده اوروبية، كتصبر للشتا للشمس للريح، اي ظرف كان في المغرب ولا عندكم في البلاد راه غادا تخدم لك مزيان. اذا نعلقها بحال هكا ما ندير لها لا دراكه الفوق ما والو، الكاميرا كتصبر منها لربي منها الهواء. الله يسخر. هذه هي الكاميرا ديالنا موكا اللي هضرنا لكم عليها في هذا الفيديو هذا. والا بغيتي انت الكاميرا ديالك دخل ال site دابا، راه كتعمر المعلومات ديالك غير في 2 دقائق وراه توصلك حتى للدار والتوصيل راه فابور. ولا بغيتو تواصلوا معنا في الواتساب على هذا الرقم اللي كيبان هنايا، ولا تجيو عندنا المحل اللي كاين في عين السبع في شارع تيزي وسلي مدينة الدار البيضاء. بروميسل، عينك اللي ما كتنعش.